السلام عليكم الاخوان، صباح الخير، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم، هذا الفيديو هذا غادي نقول لكم كيفاش دازت السيمانة الاولى في ال pool. تقريبا ال pool فيه 4 ديال السيمانات تقريبا. دابا دازت السيمانة الاولى كاملة من الاثنين حتى الحد تقريبا. كنت باغي نصور لكم هاد la vidéo هادي الحد بالليل، ولكن مع العيا صافي لحقت ونعست ونسيتها وطارت من بالي. ودابا 9 ديال 2 الصباح. انتم دابا 9 ديال 2 الصباح، ماشي مشكل، هانية هانية. سوا صورنا هاد الفيديو مع بالليل الحاد، سوا صورناها مع الصباح 2، كلشي ديالنا. واش شي واحد يتحسب معانا يقول لك لا ما صورتيش 2 بالليل، ما صورتيش الحد بالليل؟ كلشي ديالنا، القناة ديالنا. صور الحد بالليل، 2 بالصباح، 9 دقائق، 20 دقيقة، 30 دقيقة، ما كاينش اللي يتحاسب معاك. هذه هي الحرية، هذه دير اللي بغيتي. OK، ما علينا. دابا دازت السيمانة كاملة، اسبوع كامل داز. شنو داز فيه؟ انا ما كرهتش نصور لكم هاد الاسبوع هذا هكا تشوفوا داك الشيء كلشي ليه بال détail، ولكن راه ما تيخليوناش. students تما students وما تيصوروش، فما بالك انا pooler. شي كون كنت student نصور، نقدر نمشي عند staff ونتشاور معاهم، فهمتوا؟ يعني student عندي واحد الرتبة اعلى، نقدر نمشي عند staff ونقول لهم بغيت نصور كذا ونقنعهم ونصور. بما انني pooler، نمشي عند شي staff نهضر معاه على قبل التصوير، نخير فيهم الزوين فيهم، يقول لي وانت مثلا انت ما نجحتي بغيتي تصور، فهمتوا؟ داكشي علاش ماشي مشكل. نعاود ليكم شنو طرا فهاد السيمانه، اهم الامور اللي عرفتها واللي تقدر تفيدكم. بالنسبة النهار الاول، المهم نهار ال confirmation صورتها لكم فيديو بوحدها. المهم، النهار الاول في ال pool، نهار الاثنين، كتمشي كيعطيوك هاد التريكو هذا ديال 13 فيه future is loading، وهاد ال bracelet، وكيعطيوك ال badge. فين وكيعطيوك هاد ال badge هادي حتى هي بحال هكايا، نتوما هاي ال badge. بلان بحال هكا، كيعطيوك هاد اللعيبات هادوك تلبسهم. كتبقى انت ك pooler خصك تلبس بحال هكا، تلبس هادي، ممكن تزيد عليها هاد ال tricot وال bracelet، صافي كتولي تدخل، كتولي عارفينك راك انت pooler وكدوز داك ال pool عادي. انا دابا المهم نهار الاثنين كيعطيونا هادشي اللي قلت لكم. نهار الاثنين نيت مع كيعطيوك هادشي، كتجلس فواحد البلاصة كيعطيوك واحد ال présentation، كيقدموا ليك القوانين ديال المدرسة وكذا وهذا وكيفاش غدوز ال pool وكذا. صافي، مورا ما كتسالي ديك ال présentation كيطلعونا، صافي كتبدا الكود. النهار الاول كيكون قاصح شويه، كتكون داكشي جديد ما فهمت حتى حاجة، ولكن كدوز على خير. كتسول اللي على اليسار، اللي على اليمين، هما كيوريوك كذا. غير جلس على شي واحد اللي شوية فاهم وكذا باش فهمتي دغيا، كتسولو كيعطيك الحل. اما تسول واحد هو براسو ما عارفش، شوية تعطل. صافي، هادشي اللي كاين. راه ممكن تسول شي واحد بعيد عليك، تنوض دير lock screen ال PC ديالك وتمشي عنده، حتى واحد ما يقول لك لا ولا شي حاجة. اصلا من الواجب عليه يشرح ليك. تمشي عند واحد اي كيف ما كان، ولد بنت، كتعرفو ما كتعرفوش، تقول له اشرح ليا، من الواجب عليه يشرح ليك. راه الا ما شرحت ليك هو غيتعاقب. المهم، حتى في المدرسة معتمدة على ال peer learning، هادشي اللي قالوا لنا في ال présentation. تشرح لواحد لواحد امر واجب، واحد يشرح لواحد هذا امر واجب، peer learning. يعني ما يعني انت الا جا عندك شي واحد قال لك اشرح ليا، ما تشرحش ليه في حاله وحده الا كنتي انت مازال ما واصلش لداك الشيء ومازال ما دايروش. اما الا كنتي دايرو وفاهم له غتشرح ليه بزز. المهم، هادشي اللي كاين بالنسبة للنهار الاول. صافي، كاين النهار الثاني، ثلاث، الاربع، الخميس، صافي كنوصلو للجمعة. الجمعة l'examen. انا نهار الجمعة تقريبا بقيت ناعس واحد شويه، فقت مشيت بالزربه كنجري، مشيت دوزت. موضوع ديال النعاس موضوع اخر بلاتي ندويو عليه. نهار الجمعة نيت مشيت دوزت l'examen، دوزتو بخير وعلى خير، داكشي وفق الخطه. اصلا انا مخطط نجي فيه 30، وسبحان الله العظيم دوك ثلاثة les exercices الاولى فهمت ليهم، خرجتهم. داك l'exercice الرابع ما فهمتش ليه، تحط ليا ما فهمتش ليه، صافي جبت 30 وفق الخطه. شتي نهار l'examen انا عرفت الله عز وجل باغيني ندخل ال 13، عرفت الله عز وجل باغيني ندخل 13. وقع لي واحد ال plan راه لا يصدق. علاش؟ شنو؟ دخلت، بلاتي بلاتي، هاد اللقطة هادي سمعت شي حاجه، بلاتي نشوف واش كيتسجل. صافي كيتسجل. دابا بنعاود لكم واحد اللقطة واعره، خفت يكون ما كيتسجلش وهاد اللقطة ما تسجلش حتى هي. هانتوما سمعوا. نهار l'examen، نهار الجمعه، مشيت كنجري، دخلت الحمد لله وصلت قبل واحد 45 دقيقه. وصلت دخلت l'examen، جلست في بلاصتي وجاو بداو تيصفقوا، فهمتوا اللعيبات كلشي عارفين داكشي ديال بديت l'examen بحال الوطني بحال هكاك. ايوا انا جلست في واحد ال poste وانا نكتب examen examen، وانا ندخل وانا نكتب examen شيل، ويطلع لي واحد اللعيبة بحال هكا. الدراري les students تما كيوصيوني شنو دير وكذا، قالوا لي غدير يطلعوا لك دوك اللعيبات في ال terminal غدير لهم Y. انا طلعت لي واحد الوحدة اخرى بحال كيف ما كطلع لك في التليفون واحد اللعيبة autorisation، واش دير لها yes ولا non، وانا نقول non، حيت قريتها بانت ليا unnamed شي تخربيقه بحال هكا، يعني منطقيا non، وانا نوريك على non. صافي يطلع لي شي خاسر غنولي جايبها صافي. يعني ديك المرحلة ديال كتوقف وكتصورك وصافي وكتعطيك التمرين وكتقول لك يلاه بدا خرج، انا درت ليها non ومشيت. يعني صافي واخا خرجت التمارين ما غيتحسبوش، حيت انا ما تصورتش، ما بانش ليهم مكتفي ال username ديالي ما بانش. صافي وليت كنقول يا ربي هادشي، يا ربي يا ربي تيسر عليا هنايا، يا ربي يا ربي توقع شي حاجه، يا ربي توقع شي حاجه، يا ربي شي حاجة توقع، راه صافي انا غنجيب zéro في هاد l'examen. وشنو اللي وقع؟ صافي وانا نقول لي ليها ليها غنبدا خدام على التمرين الاول، وانا نبدا خدام على التمرين الاول وانا نخرجو، طلع لي only A، خرجتو ويطلع لي جبتي 10، ولكن ال username ديالي ما كاينش. يعني عا كندخل الماء في الرملة واحد شوية وانا نبدا التمرين الثاني. اش قلت انايا في خاطري؟ قلت معاد خليها في يد الله، انت غير دير اللي عليك، خرج التمارين خليها في يد الله، لا خليتها في يدك كتحرقك، خليها في يد الله. صافي وليت تخرج التمارين واحد شويه، PC تبلونطا، PC تبلونطا، ال Mac تبلونطا، خسر ما بقاش كيستجب. وانا نوقف، حيت انا في الاول وقفت فاش طرا لي المشكل الاول، وقفت وجا عندي staff وقلت لي راه وقع لي المشكل، قال لي ما عندنا ما نديرو لك، انت اللي وركتي على النور. صافي واحد شوية ويتبلونطا ال PC، فاش تبلونطا ال PC ويجي عندي نفس staff ويقلب، وانا نقول له واش هذا المشكل مني انا راه المشكل من ال PC، راه من عندكم نتوما، راه ال PC اللي تبلونطا، انا بغيت نخرج التمارين. صافي وينوضني من داك ال PC ويديني ال PC الاخر، وانا نعاود من ال zéro، ويتعاود طلع لي ديك اللعيبة ديال yes ou no، وانا نوريك على yes هاد المرة، ويتشعل الكاميرا وانا نصور ويطلع ال username ديالي، وانا نبدا نخرج. خرجت الاول الثاني الثالث وانا نجيب ديك 30 ديالي بخير على خير. وراه ديك التبلونطا ديال ال PC، راه ال PC داك الخسران ديال ال PC، واحد اخر غيخسر لي ال PC غيقول تفو. انا مع خسر لي ال PC بقيت مصدوم واحد شوية، وانا نمشي ل PC اخر ونعاود من ال zéro، وانا نفهم ان داك الخسران ديال ال PC فيه خير باش نوض لل PC اخر ونعاود من ال zéro وندير yes في ديك البلاصة اللي درت فيها no وال username ديالي ما طلعش. راه كنقول لكم راه لا الله عز وجل بغى لك شي حاجة راه كيوفر لك الاسباب باش ديك الحاجة تتحقق. صافي الجمعة كنت ناوي نجيب 30، جبت 30 بخير وعلى خير. وكل ما وقعش ليا هاد ال plan ديال يخسر ال PC ما كنتش غنجيب 30، خسر ال PC باش نتحول لل PC اخر ونعاود من zéro ونجيب 30، حيت كون بقيت في داك ال PC كنت غنجيب zéro. الله معاك، ما عندك مناش تخاف، ما عندك مناش تخاف plan. صافي هادي الجمعة كي دازت بحال هكا، خرجت جبت 30. صافي غنخلي لكم ال screenshot هنايا. المهم شحال جبت. المهم بالنسبة للسيمانه كي دازت، تقريبا اليومين الاولى كنت بوشيت الشي 00، واليومين الثانية دزت لل C 00 ودوزت l'examen وجبت فيه 30 ياك وصافي. وتقريبا السبت والحد، حيت الجمعة كان l'examen والسبت والحد. خدمت على ال chaser واحد وبوشيتو كيف ما كتشوفوا هنا. صافي، هادشي اللي كاين تقريبا. هاد السيناريو اللي كتشوفوا دابا ديالي، هاد ال progress ديالي هو واحد ال progress اللي زوين. يعني هذا هو، كيفاش نقولها لكم، يعني هذا هو ال progress الطبيعي الجيد اللي كيقبلوا به، طبيعي، ما ناقص ما طالع بزاف ومعيق. يعني هذا هو ال progress الزوين. يعني كل داير كتعطيه جوج ديال كتعطيه يومين. يعني مثلا C00 خدمتو في يومين، C00 خدمتو في يومين، l'exam جبت فيه 30 على قد المعلومات ديالي، وعاوتاني السبت وال C 01 تا عطيتو يومين، السبت والحد بخير. يعني غادي في المستوى ال average طبيعي ديال كل puller داخل عنده واحد ال background اللي ضعيفة على البرمجه. بخير وعلى خير. انا ماشي باغي نترانك انا الاول، كون بغيت نترانك انا الاول ندير cancel ونقرا عام كله والعام الجاي نشد ال pull ونمشي نترانك انا الاول. ولكن لا، انا بغيت ندخل نتقبل في thread ونولي student، حيت في thread ما فيهاش هذا الاول هذا الاخر، كنقبلوا 100 الاولين، فيها zéro واحد، يا غتكون zéro يا غتكون واحد، بحال ال boolean true false، فهمتي؟ يا مقبول يا غير مقبول. يعني zéro كيعني غير مقبول. في البرمجة zéro كيعني خرج، واحد كيعني دخل، zéro كيعني false، واحد كيعني true. يعني حتى في ال threads راه كاين غير false و true، false true false، ex-puller true student. يا غتولي ex-puller يا غتولي student. جيتي حتى الاول، جيتي حتى 200، لا يهم حتى واحد، no one cares. هذا هو ال plan. المهم، هذه السيمانة الاولى كيفاش دازت، اختصرتها لكم. دابا راه الصباح ديال الاثنين. نعاود لكم على النعاس وقلت لكم موضوع اخر. علاش؟ حيت انا هاد السيمانة الدرس الوحيد اللي استفدته واكبر درس استفدته هو النعاس. خاصك تتحكم فيه، الا ما تحكمتيش في نعاسك هو اللي غيتحكم فيك. انا قبل ال pull كنت كنتحكم في نعاسي، كنت كنفيق مع الوقيته اللي بغيت نفيق فيها وكنعس مع الوقيته اللي بغيت نعس فيها وكنتحكم في نعاسي. ولكن فاش بدا ال pull، بحال الجسد ديالي ما كانش مولف النهار كامل قدام ال PC وهضر مع هذا وهضر مع هادي، ما كانش مولف الضغط كامل ديال العمل. فاش انا النهار الاول حطيت راسي، حطيت العقل ديالي والجسد ديالي في هذا الانهاك هذا، النهار الاول، الثاني، الثالث، شنو اللي وقع؟ يعني وليت كنعس مع واحد الوقيته اللي انا ما باغيش نعس فيها، وليت كنفيق واحد الوقيته مع اللي انا ما باغيش نفيق فيها. هذا هو ال plan. يعني مثلا موالف كنعس انا مع 12 وكنفيق مع 6، دابا وليت كنعس مع 9 ل 10. والو، ما كنقدرش نصبر حتى 12 عاد الناس، وحتى الا صبرت حتى 12 ونعس كنقول مع راسي غدا مع 6 غنفيق، غنمشي للخير، ولكن ما كضربني فيقه حتى 9. هذا هو الدرس. غنحاول من اليوم غنقاد نعاسي ونتحكم فيه. انا دابا كنعطيكم النصيحه، مازال يلاه ادركتها، مازال يلاه وعيت بيها، ومازال يلاه غندير بها كنعطيها لكم، فهمتوا؟ انا ماشي واحد كبير عنده 90 عام نعطيك نصيحه، انا كنعطيك نصيحة مازال يلاه ادركتها، I just realized it، فهمتوا؟ يعني يلاه درت ليها ال realizing، يلاه درت ليها الادراك، وعيت بها، كنعطيها لكم. وانا غنبدا خدام عليها دابا. اليوم الاثنين فقت مع 9. اليوم غادي نمشي في threads. المهم راني في الفطور من 7 ل 8. يا الفطور من 7 ل 8، انا نخليها لكم هنا. الفطور من 7 ل 8، والغداء من 12 ل 1:30، والعشاء من 7 ل 8:30. المهم، انا دابا فقت مع 9، غنفطر في الدار وغنمشي. كون مشيت بكري مع ديك 6 كون فطرت تما في ال threads، تما ناضي داكشي، فطور يا سلام، الغدا يا سلام، العشاء يا سلام اكثر منهم. وحق الله، عرفتي الماكلة هكا كدير campus هكا كدير، عرفتي راه كنتحرك من الداخل، كنقول كون انا صورت هادشي واه يعني عرفتي ال qualité ديال الفيديو كيطلع، عرفتي تما الاضاءة كي دايره، وعرفتي داكشي ناضي غيطلع في التصوير ناضي. ويا ربي غنجح، دعيو معايا ننجح، وان شاء الله نبرعكم ب les vidéos كل نهار. اما دابا راه واحد الضغط كبير، راه اكثر من 12 ساعة ديال الخدمة متواصله، وتتهضر مع هذا وتتهضر مع هذا، يعني راه. راه l'énergie اللي عندك في عقلك، ديك 100% ديال عقلك راه تستنزف كامله. كتجي كتخبطها بواحد النعسه، كتفيق كتبدا عاوتاني. المهم الدعوة معنا ننجحوا ان شاء الله يا ربي، يا ربي يا ربي يا ربي ننجح في ال poly، يدوز كلشي على بخير وعلى خير. وهاد الحاجة الوحيدة اللي هي النعاس خاصني نتحكم فيها، لانه لما تحكمت فيها هي غتحكم فيا، وبالتالي النتيجة غتكون هي انني غنولي ex-poler. لا، خاصني نتحكم في نعاسي. غنولي نعس مع 12 pile وغنولي نفيق مع 6 pile، واخا غتجيني صعيبة في الاولى، ولكن صافي راه هذا هو. هادي الا تحكمت في نعاسي راه غنولي student من الاخر. الا تحكمت في نعاسي غيولي عندي واحد الوقت كبير ديال الخدمه، وبالتالي الا خدمت بزاف غادي يكونوا نتائج بزاف وكل شيء غيدوز بخير على خير وغننجح. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم وصافي. ان شاء الله كلشي غيدوز بخير على خير. ودابا نتلاقاو في الفيديو الجاي. الفيديو الجاي غنصور لكم السيمانة الثانية ان شاء الله، نصوروا لحد بالليل باش نصور لكم، باش نقول لكم شنو كاين من الاثنين حتى للحد. والدعوة معنا. دابا السيمانة الاولى دازت مزيان بخير على خير، طحت في شي مواقف عتقني الله، فهمتوا ال plan؟ عتقني الله وكل شيء داز بخير على خير. السيمانة الثانية ان شاء الله تهي غدوز بخير على خير. اليوم الاثنين خاصني نمشي ندير داكشي اللي خصو دار. كاين واحد الغلط صغير هو النعاس، غنفيكسيه صافي. اليوم ما غاديش نعس بكري ولا شي حاجه، غنبقى خدام حتى 12 عاد نعس. نحاول مع 11 ونص نجي للدار ولا 11 قد قد نجي للدار، نعس مع 12 او نعمر l'alarme، نقول للوالده تفيقني. المهم ندير جميع السبل ديال خاصني نفيق مع 6 pile، نفيق نمشي نفطر تما في 13. الفطور ديال 13 ناضي، خاصني نمشي نفطر تما ناخد l'énergie، ومورا الفطور مباشرة مع 8 نبدا الخدمه، من 8 حتى 12. الخدمه هي اللي كتوصل، ما كاينش الهضره، غير اشياء غير ملموسه، شيء غير ملموس، وحتى التفكير هو شيء غير ملموس. الافعال، الخدمه، ال work، سميها كما بغيتي. هو واحد دابا الخدمة هي واحد الشيء ملموس، هو اللي كيخليك تحقق الهدف، فهمتوا ال plan؟ دابا لا فكرت انا مثلا هاد المكانة هادي، الا بقيت كنقول خاصني نعلقها هنايا، واش هي غتعلق؟ لا. الا بقيت كنفكر خاصها تتعلق هنايا، لا، هي غادي تركب هنايا في حالة انا درت اكشن ودرت هكا ودرت هكا ودرت هكا. انا درت اكشن، درت فعل، حركت ايدي، درت حركه، يعني الحركة هي اللي كتخليك تحقق شي حاجه، فهمتوا؟ عطيتكم مثال بسيط باش تفهموا ان الهضرة والتفكير ما كيديروا والو، الخدمة هي اللي كتخليك توصل. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، وتمنوا لي التوفيق وتمنوا لي النجاح، وراه الله معانا، مستحيل نخيبوا ان شاء الله، مستحيل نخيبوا. الله معاك، ما عندك مناش تخاف. ان شاء الله السيمانة الثانية غدوز زوينه، والسيمانه الثالثة غدوز زوينه، والسيمانه الرابعة غدوز احسن منهم 100 مره، هي زوينه. وان شاء الله غنفرحكم باخبار زوينة ان شاء الله. يلا bye bye عليكم، bye bye.